بتفكر تشتري عربيه تكون بتكنولوجي الماني وبرودكشن الماني وكل المواصفات بتاعتها الماني، بس برضو تكون في الحنين والمينتنس بتاعها ما يكونش عالي، هي دي. ايوه هي دي اوبل انسيجنيا 2021 اليجانس بلس. سعر العربيه 129,000 درهم، وبرضه لما تحطها في الماركت سيجمنت هتلاقي ان هي اوريدي في منافسين كتير جدا ليها. يعني عندك الشيفروليه ماليبو، عندك النيسان التيما، عندك تويوتا افالون، تويوتا كامري، في عربيات كتير جدا من ضمن العربيات اللي هي ميد سايز فول سايز سيدان. بس انا بتكلم على برضه ان العربيه دي لحد النهارده بتتصنع في المانيا، واي حد مهتم بالعربيات او غير مهتم هيبقى عارف يعني ايه عربيه مصنوعه في المانيا. شكل العربيه حتى مختلف، يعني العربيه من قدام واخده برضو الطابع اللي هو الشيك قوي، يعني برضو السحبه بتاعت ال LED هيد لايتس مع الجريل مع الكلام ده كله. شكل العربيه انسيابي جدا وشكلها حلو. من سايدز العربيه رنجات 17 ستاندرد، رنجات 17 راكبين على تايرز 225 على 55. انا عندي تعليق في موضوع رنجات 17 ده ما بقاش بينزل في معظم العربيات دلوقتي، سبيشالي لو انت بتتكلم على الفول اوبشن من العربيه، وهو ده الاوبشن الوحيد اللي موجود عندنا في الجي سي سي بالترم ده. ظهر العربيه مفيش فيه برضو اختلاف، هي برضو واخده السحبه بتاعت العربيات اللي تعتبر زي اللي هي بيسموها سيدان بس هي كوبيه، اللي هي السحبه اللي نازله من ورا دي، مثلا زي عندك الفي دبليو سي سي نفس السحبه. برضو الشيفروليه ماليبو واخده جزء يعني شبهها جدا في التفصيله دي. السحبه اللي ورا دي مدياك ميزه كويسه جدا في الترانك سبيس. الترانك سبيس ده سعته 513 لتر، 513 لتر على عربيه فول سايز سيدان يعتبر كتير جدا، وبيشيل كميه شنط بالهبل يعني. وفي عندك الحته اللي فوق دي، انا افضل ان الحته دي لو ما كانتش موجوده، في الحاله دي كنت تقدر تحط برضو شنط اكتر، لان اوريدي ارتفاع الشنطه من جوه يسمح بكده. في سؤال ممكن يتسال على العربيه دي، ليه مش موجوده في الشارع كتير، او ليه ما بنلمحهاش يعني، مع ان برضو شكلها مميز جدا بالسيجمنت بتاعها وسعرها رخيص. يعني سعر العربيه برضو يعتبر مقارنه بكل المنافسين هي في النص، يعني مش هي لا اعلى ولا اقل. ما بنشوفهاش ليه؟ لان انا بصراحه بشوف ان العربيه فيها نقص شويه في الديزاين لانجوج. يعني حاسس ان العربيه لما تشوفها اصلا ما تحسش ان هي لفتاك، يعني ما تحسش ان هو ايه دي او ايه وبتاع. شكلها عادي جدا بسيط جدا. العربيات التانية طبعا ممكن تكون مكتسحه، لان العربيات التانية هي برضو اسمها سبيشالي في الخليج هنا يعتبر قديم او خلاص الناس خدت عليه. لو نتكلم على نيسان، نتكلم على تويوتا، الحاجات دي اوريدي في الجي سي سي من زمان. وبالنسبه ان هي كان فيها تخبط كبير لفتره طويله، يعني هي كانت مع جي ام زي ما كان اسلام قايل، وبعد كده راحت مع بي اس اي، ودلوقتي هم مع ستيلانتس. خصوصا ان في دلوقتي الاوبل استرا 2022 شفناها اونلاين ريفيلد، اختلفت جدا، الديزاين لانجوج اتغير، فانا متامل خير في الديزاينات اللي جايه من اوبل. طبعا انتيريور العربيه بيفكرنا شويه بالشيفروليه ماليبو، يعني هم يعتبروا اتنين اخوات، يعني كل واحد من شركه ثانيه، لان هم كانوا مع بعض في جي ام زي ما اسلام كان قايل، واخدين حاجات كتير من شيفروليه، بس ستيل برضه هي اوبل وانجينير باي اوبل، وكل التفاصيل برضه الحاجات اللي يونيك في العربيه هي باي اوبل. من اكتر الحاجات المميزه في العربيه دي السيتس اللي احنا قاعدين عليها، اللي هي الاي جي ار. اي جي ار دي جيرمان انستيتيوت، بمعنى كامبين فور هيلثير باكس. ده كرسي طبي معمول في العربيه، ودي من اوائل المرات اللي تكون موجوده في برودكشن كار. الكرسي ده بيكون 18 ways adjustable، تمام، وحتى لما تركب على الكرسي اصلا هتحس ان هو ناشف شويه، يعني مش زي كل الكراسي التانيه، بس ده مش معناه ان هو مش مريح، لا هو فعلا مريح جدا، وسبيشالي لو انت ماشي طرق طويله هتحس فعلا ان الكرسي ماسكك بطريقه طبيه جدا، يعني غير الكراسي اللي موجوده في العربيات التانيه. نيجي على التابلو بتاع العربيه، عندنا ال 8 انش سكرين، برضو السيستم ده جاي من شيفروليه نوعا ما، ده هتشوف نفس الطريقه، الريسبونس بتاعه كويس، الباتنز حتى نفسها تحسها شيفروليه ماليبو، دول زون اي سي، هيتد سيتس وفنتد سيتس، والفكره الحلوه كمان ان هو موجودين في الكراسي اللي ورا، بس اللي ورا هيتد سيتس بس. هننزل على السنتر كونسول اللي هنا، حد واخد باله؟ يعني دي بصراحه تشيب شويه، يعني عيب تطلع من اوبل حركه زي كده، يعني معلش يعني. اوكي، الترانسميشن بتاعنا 9 سبيد اوتوماتيك. عندنا هنا في ستورج خفيفه، في برضه 2 كاب هولدرز موجودين، في عندنا في الارم ريست هنا في عندنا وايرلس تشارجر، بس للتليفونات اللي مش كبيره قوي، يعني اما لان لو حطيت التليفون ما وعدكش ان انت تقدر تشيله تاني، لان البتاع ضيقه جدا، فيها زي برضه حاجه رابر كده ان هي بتمسك الموبايل، بس التشارجر كويس. في يو اس بي بورتس، 2 يو اس بي بورتس، وعندك اس دي كارد ريدر.
هنيجي هنا برضو شيفروليه، الحاجات دي متاخده من شيفروليه، كل حاجه متاخده من شيفروليه. في حاجه لفتت نظري جدا، في بutton في السيت اسمه MEM ده في الجراند لاند اكس مع اسلام هو بيعمل حاجه تانية غير اللي انا بعملها. MEM عندي هو ميموري سيتس، عند اسلام هو بيظبط لك سرعه الشارع او سرعه العربيه حسب سرعه الشارع، وهو ده اللي ايه لبسه. عندنا الستيرنج ويل بسيط جدا، ما فيهوش تعقيد، ما فيهوش حاجه. في عندنا هيتد ستيرنج ويل بالاضافه للهيتد سيتس. في عندنا كمان ادابتيف كروز كنترول موجود في العربيه از ستاندرد. السكرين بتاعت العربيه هي متقسمه برضو على انالوج وديجيتال سكرين. في الديجيتال سكرين فيها التفاصيل بتاعتك بقى، الالكتريك كمبيوتر بتاعك، الفيول ايكونومي، التاير بريشر، كل التفاصيل دي، الميوزك، الحاجات دي كلها اللي هي الستاندرد دلوقتي اللي موجوده في كل العربيات. العدادات الانالوج، وعندك فوق هيد اب ديسبلاي ممكن تظبط فيها سيتنجز، تقدر تظبط مثلا البرايتنس بتاعها والهايت، ممكن ترفعها لفوق تنزلها حسب البوزيشن بتاعك. طبعا بما انها فول سايز سيدان فالروم ورا بتاعت العربيه ممتازه، الروم فعلا كويسه جدا، سواء هيد روم، مع ان العربيه من بره برضو يبان ان هي السحبه بتاعتها السقف نازل شويه، بس الهيد روم كويس والليج روم كويس. الاي سي برضو هم الفنتات اللي موجوده في النص بيزك، مفيش حاجه ورا يعني ممكن ان انا اركز عليها. اوكي، العربيه دي كمان فيها 7 سبيكرز اوديو سيستم، ولا اي براند ولا اي حاجه، وكنت اتمنى ان هو يكون براندد، لان العربيه برضو تعتبر ان هي لارج سايز سيدان وتعتبر عربيه لكجري. هتكلم على حاجه مهمه كمان، العربيه دي تعتبر هي دي اعلى حاجه في اوبل حاليا، هي كاعلى عربيه موجوده في اوبل. طيب الجراند لاند اكس مثلا فيها بانوراميك روف، انا عندي سان روف عادي جدا. طب يعني في حاجات متضافه عنده في الجراند لاند اكس مش موجوده عندي، مع ان انا برضو المفروض العربيه اللي تكون اغلى وهي اللي اعلى، المفروض تكون فيها كل الحاجات اللي موجوده في الجراند لاند اكس. اول حاجه لفتت نظري لما ركبت العربيه صوت الموتور، من اول لما بتتحرك 20 على سرعه 20 مثلا لحد 40 في صوت ونه كده عالي شويه في الموتور، فتحس ان الموتور ديزل. وباي ذا واي موتور العربيه 2.0 توربو 4 سلندر 200 حصان و350 نيوتن متر اوف تورك. العربيه بتجيب 100 في 7.7 سكندز. نجرب ال 7.7 سكندز بما ان احنا في الشارع دلوقتي. هنجرب، هنقف بالعربيه، هنطفي الاي سي، تراكشن اوف، عندنا 3 مودز، عندنا تور وعندنا سبورت وعندنا نورمال، ريس بريك اديها، والله فيها 100. حلو على الموتور ده، حلو، الريسبونس بتاعها كويس، مفيش تربو لاج زي معظم العربيات ال 2.0 تربو، التربو لاج قليل شويه، ستيل فيه، بس برضو العربيه الريسبونس بتاعها حلو. وبعد ما بتجمع يعني بعد مثلا ما بعد ال 40 وال 60 تحس العربيه ان هي مع البوست طبعا لما بيفتح وكده تحس ان العربيه بتشد اكتر يعني. فلا حلوه، الدرايفابيلتي بتاعتها حلوه، الهاندل بتاع العربيه كويس يعني على الكورنرز والكلام ده. طبعا هي اساسا العربيه مش معموله للكلام ده، بس يعني ستيل مريحاك يعني دخلاتك كده. الستيرنج بتاعها خفيف جدا، حلو. اللين ديبارتشر في العربيه كويس جدا، الريسبونس بتاعه حلو. لما بتطلع عن اللين العربيه بترجع برضو، ما بتطلع من غير ما تدي اشاره زي اللي موجود في معظم العربيات دلوقتي. لو فضلت برضو سايب الستيرنج فتره طويله بيقول لك تيك ستيرنج. يعني المانيا انتوا اللغه بالنسبه لكم ايه يعني اخد الستيرنج على فين؟ العربيه كوايت جدا من جوه، الهدوء بتاع العربيه حلو جدا. ده بقى ده الالماني، يعني ده اللي انا كنت بتكلم فيه، ان العربيه برضو مهما كانت الالماني بيفرق في الحاجات دي، لان العربيه produced and engineered in Germany، وهم لسه بيعتزوا بالموضوع ده وبيعملوا العربيه في المانيا، بيصنعوها في المانيا. فلا ريسبكت.